شريكاتي حبيباتي، توحشتكم بالبزاف. ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله كامل تكونوا في صحة جيدة. على بالي بلي نتوما ثاني توحشتوني، ونرحب بكامل مشتركاتي الوفيات ومشتركاتي الجدد ايضا. نقول لكم خواتاتي مرحبا بكم. على بالي بلي راني نطول عليكم بالبزاف. المهم اليوم جيت وما جيتش يدي خاوية، جبت لكم وصفه خفيفة ظريفة ساهله ماهله وبزاف بنينه، تديش الوقت. انا tellement اللي عجبتني وجات بنينه، قلت علاش ما نشاركهاش مع مشتركاتي. شيات الحاجة اللي غادي نستحقوها في هذه الوصفة، رايحين نحتاجو صوالح بزاف. رايحين نحتاجو هنايا شوية تاع المرقاز و la sauce tomate bien sûr، ونعطيكم l'astuce الصحيحة تاع la sauce tomate اللي تجيكم بنينه. شريت هنا les brochettes تاع المرقاز، هنا كي شريته درته في les brochettes كيما هكا، درت جوج حبات في ال brochettes باش كي نقليه ولا نشويه ما يصغرليش، parce que غادي يكون ديرة بلا les brochettes غادي يزيد يصغر لي، بصح هكا يقعد بنفس الحجم تاعه. المهم هنا انا شويته على الشوايه، نتوما تقدروا تشووه على المقله ولا كيما تبغوا على الطاجين ولا. هنايا في خليته يتشوى، وجبت هنايا المقله تاعي درت فيها سنينه تاع الثوم وشوية تاع الزيت وخليتهم يتقلوا. وهذه هي l'astuce الصحيحة اللي كل خطره نوريها لكم تاع الطوماطيس concentrée. الطوماطيس concentrée لازم تتقلى في الاول مع الزيت باش هكا تروح لها هذيك l'acide وتجيكم بنينه بزاف في la sauce. في اي حاجة، في اي صوص، قلوا الطوماطيس تاع القوطي. في اي ماكله ديروا فيها طوماطيس concentrée لازم تقلوها في الاول مع الزيت، هكا تروح لها هذيك l'acide وتجيكم بنينه بالبزاف. شوفوا انا خليها تتقلى بالبزاف بزاف كاع حتى توصل هكا شغل شوية تحسوها بلي غادي تنحرق لكم. هنايا جيت هنايا ربيت هنايا ثلاث حبات تاع طوماطيس كبار، فرغتهم في هذيك la sauce tomate مع هذيك الثوم، ونزيدو هنايا نقصوا النار ونخلوها تتقلى. فيما يخص les épices، دوك نوريكم les épices. هنا زدت غير شوية تاع الماء ماشي بزاف. les épices هنايا درت الملح، نزيدو معاه شوية تاع الفلفل كحل الحرور، وهنايا درت شوية تاع حب الهيل. حب الهيل درت بودغ، نتوما اذا ما عندكمش معليش ديروا حب. هنا ثاني درت حب ودرت شوية بودغ، وهو ماشي ضروري تقدروا تبدلوه بالرند. هنايا القرفه l'astuce الصحيحة تاع la sauce tomate. شوية سكر، السكر يدي لكم هذيك الحموضيه وهذيك l'acide، والقرفه ثاني غادي لو كان ديروا القرفه تبدل لكم كاع البنه تاع la sauce tomate وتجي بزاف بنينه. هنايا شويت هذاك المرقاز قلعته من les brochettes وفتته كيما راكم تشوفوا، فتته هنايا des morceaux صغار. نجيب هذاك المرقاز ونرده في la sauce tomate ونخليها تتجمر. هنا انا عاود رديتها على الجمر باش يدي لي هذيك النكهة تاع الجمر. نتوما ديروه غير فوق النار هادئة خفيفة احسن تشوفوا كاع شرب لكم هذيك la sauce tomate. وهذا هو المرقاز تاعنا. زدت انا شوية زعتر تاع من الفوق اللي تمد لي goût شباب في la sauce. وكل واحد وطريقته الخاصة في les épices، كل واحد وباش يطيب. تقدروا ديروا غير القرفه والحرور ويجيكم بنين، والملح والرند. بلاصة حب الهيل تاني يمد goût شباب في la sauce tomate. ودوكا نقول لكم شهيتكم في الجنة وشهيه طيبة، وتهلوا لي في رواحكم. تلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله، ومع السلامة. سلامة حبيباتي، ونرحب كامل بكم في قناتي، ونقول لكم زيدوا تفاعلوا لي مع القناة وتهلوا لي في رواحكم. bye.